السلام عليكم البنات، كيف دوزتوا عيدكم؟ استرحتوا شوية؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى ربي يفرج علينا ويرفع عنا هذا الوباء، نخرجوا شوية حتى حنا نسرحوا رجلينا، نشوفوا حبابنا، نشوفوا والدينا، والله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع الامة الاسلامية. البنات كيف ما وعدتكم جبت لكم جليلبات، جبت لكم collection ديال الجليلبات مخدومين بالراندا، راندا simple باثواب رومية، اثواب ديال ال coton 100% مزوقين بلوينات زاهيه، مخدومين براندا simple، جلبات خفيفين بالنسبة لهذا الصيف وهذا الصهد. نتمنى يعجبكم الطوق ديالي ونجيكم في الطن. نخليكم مع العرض وما نطولش عليكم. البنات هادو جليبات روميين ب les tissus روميين، tissu مورد حتى هو coton، حيت هاد les tissus كان مع كندير les tissus كنجيب les tissus d'export، هادو ديال على برا باردين خفاف. هانتوما درت ليها شبيكه en beige، شبيكه كتبان من التحت طويلة، الجليبه قصر من الشبيكه. الكميمات هانتوما الكميمات، الشبيكه حتى هي هانتوما البنات. هنايا الشبيكه الطري هذا لصقتو شتيهم ديال الشبيكه، درت الطريس باين مخدومة بالراندا كيف ما قلت لكم. هادو جليبات بالراندا مخدومين هانتوما بالزوقه، très simple خفاف يتلبسوا في هذا الصيف، رائعين. هانتوما كيف ما دائما اللي طويلة عليها كتلبسها باش ببليغه، mais اللي طويلة عليها كتلبسها بسنيدله، واللي قصيرة كتلبسها ببليغه. هانتوما شوفوا البنات غزاله، كتف على الكتف عادية. هادو جليبات روميين، les tissus روميين، لوينات. هذه جليبه غزاله حتى هي، هذا c'est un crêpe رقيق وتحت منه mousseline، mousseline رقيق في الصفر. هانتوما مخدومة بالراندا، هذاك لتحت هوا مدور، كله هو لتحت بالطريس. شوفوا كله هو هذاك لتحت داير بالطريس، مخدومة بالشبيكه في الصفر. هانتوما البنات شوفوا القبيب، قب تحت قب ودريس تحت الدريس. هانتوما مخالفين في الالوان، الكميمات هانتوما تا هما دريس فوق دريس صفير باين، والفصاله هانتوما الكتاف طايحين وفي القياس معرضه. هانتوما البنات غزاله اللي يكونوا فيها فنين صافيين، فيها les couleurs pastel و les couleurs مغلوقين. هانتوما l'orange fluorescent مع ال pistache مع الخضيضر الصفير. هانتوما البنات القبيب من الله، ومع هاد الصهد يمكن لينا نجمعوها شوية هكا ونتشمروا عليها. هانتوما نتشمروا عليها، هي تجي غزاله الكتيفه هما طايحين، la couleur فنه. بنات هذا قفيطين بالراندا حتى هو، كيف ما قلت لكم انا دابا قدمت لكم الخدمة اللي بالراندا، وعاودت درت الراندا اللي راندا خفيفة. هانتوما رشيمه وبالعقيق، مرشوشه بالعقيق. شوفوا البنات درت ليها هاد الشبيكه، هي فيها تتلمع بالصقلي شوية تحت منها هانتوما، ودرتها في الكميمات. ها هي الراندا خفيفة مخدومة بالثلاثيه، في قفيطين ديال اللون تلبسيه هكا شي جلسه. هانتوما. كيف ما دائما انا لبستو مع سوينديره، ولكن تلبسته مع بليغة، يعني قصيصه تلبسته مع بليغة يجي زوين مع بليغة. لاحظوا البنات هاد الشبيكه جات معاه غزاله، جات عطات ال reflet ديال الصقلي وديال les couleurs، هذاك ال couleur اللي في الرشيمه هانتوما غزاله. هانتوما البنات هاد الشبيكه دايراها انايا غير هنايا في ال col، ما خدمش بها، ما دايرش بها التشيمير حيت سخونة. هانتوما دايراها في ال col وملصقاها من هنايا، ملصقاها مع ملصقاها من هنا ومن هنايا. هانتوما شفتوها كي جات. البنات شوفوا هاد الجليليبه coton، حتى هي c'est du coton. هانتوما غزاله، التويب ديالها فن الرنده. انا جبت لكم هاد التويبات باش تشوفوهم كي تيجيو. parfois ملي كتهزي جلابه كتقدر تحقريها، mais ملي كتلبسيها كتجي رائعة. هانتوما خفيفة كتلبسيها بوحدها، ما كتعرق ما والو، c'est du coton 100%. هانتوما الزوقه فيها زوينة، الرنده خفيفة، فصيلة عادية، كتف على الكتف. هانتوما البنات شوفوا فتيحه في الوسط. عادية خفيفة باردة. هانتوما البنات غزاله غزاله غزاله. شتي التوبات الروميين والله العظيم اللي كيجيو فيهم جلبات واعرين في الصيف. هانتوما اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، c'est du coton 100%. وهذه حتى هي جليلبه بالرنده. لاحظوا البنات الرنده خفيفة رقيقه، تلعب على الدريس، تلعب على ال doublure. هذا c'est un tissu ديال السوسدي، هذا سوسدي هانتوما. وهذا اللي تحت منه حتى هو coton، هانتوما coton فيه واحد من الزويقات منه. لاحظوا الدريس هانتوما فوق الدريس الزويقه، la couleur متناسقه، الجلابه الكتف على الكتف عادية. هانتوما فصيلة في جوج فتيحات في الجناب، la couleur vert canari زوين مع هذاك la couleur ديالو. هانتوما وقريب حتى هو واحد فوق واحد، عرفتي جات حتى هي la couleur ملصقه مزيان، شويكه خفيفة، راه كيطيحوا شوية مزيانين مزيانين مع هاد الصيف هذا خفيف. الثوب التحتاني coton ما كيعرقش، والفوقاني c'est سوستي حتى هي تلبسها شي عراضه خفيفة، شي خريجة خفيفة. جبت لكم هاد ال collection كلها تقريبا بالرنده، بالرنده وبالماكينه. voilà couleur زوينة. وهذه جليلبه الجيم فهاد اللون الكاشير، درت ليها رنده عريضة منبته بالحجر. هانتوما البنات الصاله عادية، كتف على الكتف. هانتوما الدريس، الدريس في القبيب. هانتوما الدريس غزال، فصاله عادية. هاد la couleur cachir زوينة كتجي. بياس la couleur غزاله، jean coton. هذا جيم د ال coton، داك ال jean premier choix. هانتوما واخا تقولوا تيتكمش، هو كما تطلقيه هو تيتطلق، كما تتلبسيه تيتطلق، وديك التكمشات راه صافي du charme، c'est-à-dire راه هو c'est du coton. حتى هي يمكن تشمري عليها طريس غزال. C'est un tissu toujours du coton. انا راه ما كنكذبش عليكم، هذا c'est du coton. ها نتوما شفتوه، ماشي الخيط، هذا ال coton 100%. شفتوه ها نتوما ديال على برا ماشي ديال هنا. شوفوا اللوين، شوفوا هاد ال schéma اللي فيه، مخدومة حتى هي الكتيفه طايحين simple، مطرقه هي normalement، هي مطرقه بالماكينه، الكميمات مبطنين بالموسلين، القبيب مبطن بالموسلين. هانتوما عنده الضريس بالعقيق شويشيه. هانتوما البنات voilà القبيب راه مبطن. هانتوما شوفوا البنات، الصاله كتيفات طايحين. عرفتي باردة غزاله باردة مزيانه. عرفتي الجليبات الروميين هما اللي كيخدموا في هذا الصهد هذا، مبرده 3 كار. هانتوما البنات بحال ما لابسه والو، فنه. لبسات حتى هي مع العالي ولا مع السبرديله، يمكن تلبسيها مع السبرديله، تقصر تكون قصيرة هكا تلبس مع السبرديله، فنه بحال ما لابسه والو. هانتوما البنات هذه واحد الجليبه مخيطه، جلابه coton مخدومة بالرانده رقيقه وتحتها شبيكه. هذا تشينيف، الشبيكه هنا بلا كمام تشينيف. هانتوما هنا التشنيف بحالو بحال القبيب، مخدومة بالرانده مزوقه باللوينات اللي في الثوب. الثوب فيه واحد العريقه تسقلي وخفيف، ها coton، كيمات الشبكة، كيمات مبطنين بالشبيكه. هانتوما جلابه عادية، فصاله عادية، الكتف على الكتف. هانتوما الشبيكه تحت باينة. زويونه عرفتي خفيفة، غادي تحضري بها هكا مع الناس. تخرجي بها. المهم الثوب خفيف بزاف والرنده هي اللي تواتي، مخدومة بالرنده بالشبيكه، شبكة في الكمام طريس. هانتوما التشينيف باين ديال الشبيكه والثوب راه خفيف، du coton soie سلك فيه سلكات ديال القلي. البنات كان هذا هو العرض اللي وعدتكم به ديال جليبات روميين مزوقين و simple بالرانده خفيفة والطريس والشبيكه، كاين اللي فيه الشبيكه كاين اللي بوحدو. نتمنى يكونوا عجبوكم، واللي بغات شي حاجة مرحبا بها، وما تنساونيش من like، abonner، commentaire، وتسناو الجديد ان شاء الله في قريب. شكرا.